السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نشارك معكم الدنجال معمر بالربيع والثومه، القزبر، معدنوس، الثومه، الملحة على حساب الذوق كل واحد، انا ما كنقويش الملحة، عطريه كاع مخلطه، مطيشه مطحونه. دابا غنبداو على بركة الله. دابا غنشدو الدنجال، نديرو ليه هكا، نديرو ليه 3 الفتحات. نديرو الثومه، اللي بغى يقوي الثومه راه يقوي الثومه، راه مزيانه الثومه للبرد. واللي بغى يدير معاه حتى الكفتة يدير كفته، كفته حتى هي راه كتجي فيه زوينة. ها الربيع، مطيشه طحنوها. دابا انا عمرته بالثومه الربيع، دابا غنحطو في الكوكوط. دابا هادي مفتوحة. حطه هنا. صافي خليها ساعدي مسدود. اييه مسدود صافي، شكرا سخاتي صافي. سير هيا عمرتها بالثومه والربيع. دابا غادي نكمل كاع هادشي، دابا غنكمل كاع كلشي نعمرهم ونكمل. اللي بغى يزيد الكفتة راه يدير الكفتة، حتى الكفتة راه كتجي. هيا دابا كملتهم، هما كملتهم كاع، عمرتهم بالثومه والربيع، عمرتهم بالثومه مزيان. واللي بغى يدير الكفتة راه يدير الكفتة. هذه العطريه كاع مخلطه، هذه الملحة كتبقى على حساب الذوق. مطيشه مطحونه، مطيشه الاخرى هي. دابا صافي غادي نردهم صافي يطيب ان شاء الله. بقاو معانا. الدنجال اللي شاركت معاكم عمر بالثومه، الثومه والربيع. ها هو لاصوص ديالو خاتر.